زحلي مدينة الألقاب، من عروس البقاع لمدينة الأدراج لمدينة الكنائس لمربى الأسودي لكتير كتير من الألقاب اللي منا بيعبر عن جمالها، وأكترها بيعبر عن طيبة أهلها وعنفوانه. هالتعريف البسيط عن زحلي وألقاب. هي مساحة للتلاقي على المحبة الصافية والحوار والانفتاح بين أبناء البلد الواحد. تتمتع ببيئة غنية ساحرة تتوسطها البيوت القديمة المتوجة بالأرميد الأحمر المنتشر على مساحة المدينة. بيتدفق بحناياها النهر اللي ارتبط اسمه بأدونيس إله الخصب والحب والربيع، حامل معه إكسير الحياة لكل زاوية من زواياها. اتغنى فيها الشعراء والأدباء وكتبوا فيها أجمل القصائد، حتى صارت تتفوق على مدن عظيمة مثل بغداد، الشام وأيضاً الأندلس. حملت العديد من الألقاب، فهي مدينة الشعر والخمر، وهي مدينة السيف والرجولة، وهي بنفس الوقت دار السلام. أما لقبها الأحب فبيبقى عروس البقاع، فهي بكل بساطة زحلي. زحلي يا دار السلام، في مربى الأسود. بيعود تاريخ مدينة زحلي إلى أكثر من 300 سنة، وتحديداً للعام 1711 بوسط منطقة عمرها اكثر من 5000 سنة تقريبا. تمتعت زحلي ولفترة بين عامي 1825 و1858 بحكم ذاتي، فأضحت الجمهورية الأولى بالشرق وكان لها نشيدها وعلمها الخاص. تشتهر مدينة زحلي بتاج الأرميد يلي بيزين بيوتها الجديدة والقديمة، ويلي تخطى عمر البعض منها 100 سنة. من الألقاب يلي أطلقت على زحلي هي مدينة الشعر والخمر، فهي من المدن القليلة اللي تغنى فيها الشعراء بكم هائل من القصائد. نذكر منهم الأخطل الصغير خليل مطران، الياس أبو شبكة، وأحمد شوقي، اللي خص زحلي بقصيدته الرائعة يا جارة الوادي، واللي أنشدها المطرب محمد عبد الوهاب والسيدة فيروز. يا جارة الوادي طربت وعدني ما يشبه الأحلام من ذكراك. بالإضافة إلى القابة الكتيرة لقبت زحلي بعاصمة الكتلكة بالشرق وأيضاً مدينة الكنائس، فهي بتحتوي حوالي 50 كنيسة بعود تاريخ معظمها إلى بداية تأسيس المدينة قبل حوالي 300 سنة. ومنا منذكر سيدة الزلزلة، أولى كنائس المدينة اللي بنيت حوالي عام 1700، وبعدها بنيت كنيسة مارلياس المخلصية، وحوالي عام 1720 انبنى دير سيدة النجاة اللي بيتمتع ببرجه العالي وبنائه الهندسي الجميل، وبداخله أيقونة رائعة للعذراء قدمها ملك النمسا بافاريا لزحلي، وتوالى بناء المقامات الدينية مثل كنيسة مرمخايل 1748، دير مارلياس سنة 1755، وصولا إلى بناء تمثال سيدة زحلي والبقاع عام 1968 بعلو 10 امتار من صنع الفنان الإيطالي بيروتي. وبتبقى زحلي العروس، مدينة العذراء اللي ما بتغيب الشمس عن أولادها بالعالم، وبتضل المدينة اللي مغتربينا بيحملوها وين ما راحوا وبيعمروا منها الزحلي زحلات. ولو كل الدنيا زحلي كان العطر بيفوح
عكل الدنيا. لو كل الدنيا زحلي قدش قلبي مستحلي، نرجع لك من سفر بعيد، نغني لك موال جديد، نشرب عرقاتك ونبيد، هيدا كاسك يا زحلي يا زحلي يا زحلي، هيدا كاسك يا زحلي. زحلي يا أرض الأبطال، برجك عالي ما بينطال، ما بنسى ترابك زحلي، ترابك بعيوني كحلي، ومهما غيابي عنك طال تبقي بالقلب وبالبال، مهما غيابي عنك طال تبقي بالقلب وبالبال. انت الأغلى يا زحلي يا زحلي يا زحلي، انت الأغلى يا زحلي. زحلي يا سر وجودي، فيك مربى لأسودي، لحمي بيوتك دار ودار، مكسارة لصوب الحمار، من المدينة لعفرين طالع طالع لصنين، من المدينة لعفرين طالع طالع لصنين. هودي رجالك يا زحلي يا زحلي يا زحلي، هودي رجالك يا زحلي. بكنا يسهد اجراس تدعي اهلها عالقداس، ترتل صبحي تراتيل وعشي تغني مواويل، وناس بتتلاقى بالناس تعزم بعضها وتشرب كاس، وناس بتتلاقى بالناس تعزم بعضها وتشرب كاس. هي عاداتك يا زحلي يا زحلي يا زحلي، هي عاداتك يا زحلي. بالوادي لصوب الحارة، للحوش نزلنا زيارة، من البربارة للميدان، من الراسية لبصارة، سيدنا جازرنا وللأم العذرا ندرنا، حتى يجتمعوا الأحباب يتلاقوا كل الغياب. نشرب كاسك يا زحلة، نشرب كاسك يا زحلة يا زحلة يا زحلة، نشرب كاسك يا زحلة. لو كل الدنيا زحلة قدش قلبي مستحلي، نرجع لك من سفر بعيد، نغني لك موال جديد، نشرب عرقاتك ونبيد، هيدا كاسك يا زحلي يا زحلي يا زحلي، هيدا كاسك يا زحلي. يا زحلي يا زحلي.